السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرة اموركم؟ كلشي على خير وبخير، بارك الله فيكم. كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، ما تكونش واقع عليكم شي حاجة. انا جيت نهضر مع الناس اللي صيفطوا ليا وكيبغي يسولوا عليا. اصلا déjà انا مده وانا ما كايناش. دابا بغيت نقول لكم حنا مراكش، راكم عرفتوا شنو وقع وعارفين انا البارتمات فين ساكنين وعرفتوا شنو كاين. الحمد لله دازت الامور على خير وبخير، حمدنا الله وشكرنا. دوزنا واحد الليلة صراحة ليلة الرعب، ولكن ها نتوما كتشوفوا واش غيبان لكم ولا لا. انا داري كلات شوية العصا، ولكن الحمد لله بقاو لي وليداتي وبقاو بعدا هاد بقى هاد الحيوطه اللي حنا وسط منهم. هادشي اللي غنقول لكم، راه انا ما دوش عليا بيته بلا نعاس، وها نتوما التاهب، راه انا جامعه حوايجي هنايا وداكشي متاهبه، لان كلشي باقي في الزنقة وانا طلعت للدار. انا كنتاهب وحنا في يد الله سبحانه وتعالى. وشكرا للناس اللي سولوا فيا، وكنتمنى تكونوا كلكم على خير. والناس اللي ماتوا راهم شهداء، والله يصبر اهليهم يا رب العالمين.